عليكم حباباتي، تصبحوا وتربحوا بالخير والرزق والتيسير وكل ما تمنيتوا في خاطركم. شكرا لكم اللي اختكم عليا، شكرا على التعليق الزوينه ديالكم، على دوك الدعوات ديالكم. الله يجيبنا في الصواب والله يكبر بكم كما كتكبروا بيا. هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله تحت طلب الاخوات مع هذا البرد اللي حنا فيه، بزاف تلقى ديال التعاليق. اختي راني الكحه قتلاتني، اختي شي وصفه للبلغوم، راني ما تنقدرش، يعني ديما عندها البلغوم في الصدر ديالها. اختي راني عندي البروده في الجسم، اختي راني تيضروني المفاصل، يعني هذه غير بسبب البروده، يعني هادو كيتشكاو ان عندهم البرد في الجسم. ان شاء الله في هذا الفيديو باذن الله غادي نعطيكم طريقه اللي غديروها مده 3 ايام. الا كان عندكم شي بلغوم هاوجي الا بقى عندكم، الا كانت عندكم ديك الكحه الشديده هاوجي الا بقات عندكم، الا كانت عندكم ديك البروده في الجسم اللي كيضروكم الكتاف بالبرد وكتحسوا براسكم انكم هكا مشكرفين، يعني ما كتحسوا بالجسم ديالكم مزير والاطراف ديالكم بارده، الركب كيضروكم بالبرد، يعني كيكون الجسم مشرب بالبروده، كيكون الظهر يعني الجسم كيكون شارب البرد بزاف، فتيكون كيضرك الجسم كامل. تبعوا معايا الفيديو للاخر وان شاء الله باذن الله غادي تنفعكم هذه الطريقه. اول حاجه غادي ديروها كل صباح على معده فارغه غادي تاخذوا واحد الملعقه صغيره ديال السمسم الزنجلان، ملعقه صغيره ديال القرنفل المسمار، ملعقه صغيره ديال الحبه السوداء السانوج، 3 ديال الاشياء غادي يكونوا مطحونين، غادي تخلطوهم في واحد القريعه ديال الزجاج وغادي تغطيوهم. كل صباح على معده فارغه غتهزوا واحد الراس ديال الملعقه صغيره، يعني ملعقه صغيره فقط، هذاك الشويه غير رويس الراس ديال الملعقه صغيره، غادي تقولوا بسم الله، غادي ديروها في فمكم وغادي تشربوا عليها يا اما ماء يا اما حليب دافئ، لكم الاختيار. الماء عادي يعني بدرجه حراره اللي ما يكونش في الثلاجه، الماء اللي كنشربوا، او تشربوا من الاحسن دوزوا عليها واحد الكويس صغير ديال الحليب دافئ يكون احسن. فهذه غديروها كل صباح على معده فارغه، هذا الرويس ديال المعلقه من هذا الخليط اللي قلت لكم مع كاس ديال الحليب دافئ غادي دوزوا به. بالليل ان شاء الله شنو غادي ديروا؟ غادي تاخذوا كاس من الياغورت الطبيعي او الزبادي اللي كيكون بدون سكر، كاس ياغورت طبيعي اللي كيكون صغير، كاس ياغورت كلشي كيعرف الياغورت او الزبادي الطبيعي، غادي تحكوا عليه او تبشروا واحد السن ديال الثوم صغير، من الاحسن يكون ثوم احمر، يعني ماشي سن كبير، سن صغير ديال الثوم، غادي تبشروه في داك الكاس ديال الياغورت. هتاخذوا واحد القطعه ديال الخيار، واحد القطعه صغيره ديال الخيار غادي تبشروها في داك الكاس ديال الياغورت الطبيعي، غادي تخلطوه وغادي تاكلوه بالليل وانتم في الفراش ديالكم، يعني ما غتشربوا من موراه لا ماء لا حتى حاجه، يعني ما هو اخر حاجه تبقى لكم في الجسم ديالكم. غادي تدهنوا الجسم ديالكم بزيت السمسم او زيت الزنجلان، الا ما كانش متوفر عندكم زيت الزنجلان كدهنوا بزيت الزيتون يكون دافئ، ولكن من الاحسن الا كان عندكم زيت السمسم يكون افضل، لان السمسم راه جد رائع للبلغوم، كيساعد الا دهنتوا به الصدر، ولا نقطوا نقط في الانف ديالكم، نقطه هنا ونقطه هنا من زيت السمسم وكدهنوا به الصدر ديالكم، كتاكلوا داك الياغورت الطبيعي بفص ديال الثوم مع قطعه خيار وكتغطاو وكتنعسوا، يعني ضروري ما تدفاو، ما تنوضوش للبرد. زيت السمسم ساهل بالنسبه اللي بغى يديروا في البيت ديالو، كتاخذوا السمسم كتضيفوا عليه زيت نباتي او لا زيت نوار الشمس او زيت الزيتون اللي متوفر عندكم، كديروه في حمام مريم، يعني الزيت والسمسم يكونوا في اناء والتحت كيكون اناء فيه ماء غليان، كتخليو هذاك الزيت مع السمسم حتى كيوصل لواحد الغليان، واحد 5 دقائق هذيك السمسم كيطلق في هذيك الزيت، كتغطيو هذاك السمسم مع الزيت ديالكم، كتخليوه مغطي ليله كامله او من الصباح حتى الليل، يعني غتخليوه 24 ساعه وهذاك السمسم مغطي في داك الزيت مرقد.
من بعد ملي كدوز 24 ساعه كتصفيو هذيك الزويته ديالكم، كتحتفظوا بها في واحد القاروره. ها نتوما عندكم زيت ديال السمسم، مهمه علينا. فكدهنوا قلت لكم زيت السمسم للصدر ديالكم، وكديروا نقطه في الانف ونقطه من هذا الانف، وكتاكلوا داك الياغورت وكتمشيو تنعسوا. قبل ما تنعسوا هنا غادي ننسى، غادي تاخذوا المسمار او القرنفل يكون مطحون. هذه بالنسبه اللي عنده البروده في الجسم، غادي تشرب لكم البرد كامل اللي في الجسم، غادي يخرج وغادي يمتص. كنعرفوا ان البروده كتخرج من القدمين، يعني كتدخل من القدمين وكتخرج من القدمين. يعني ملي كيمشيو بالحفاء اولا اللي ما كيلبسوش الجوارب في هذا البرد، فالقدمين هما اللي كيتشربوا البروده، فكتشرب الجسم كامل. فغتاخدوا القرنفل او المسمار مطحون، غادي تاخدوا الدهن ديال فيكس، هذا الدهن ديال فليو، هذا راه زوين في هذا البرد، هذا ريحته هذا ديال فليو، ولكن فليو يعني النعناع البري، راه كاين هذا كيتباع في الصيدليات، كيتباع يعني غتلقاوه هذا الفيكس راه موجود، الدهن ديال فليو. فاش غديروا؟ غتاخذوا من هذا الدهن ديال فليو، غدهنوا القدمين ديالكم، الاسفل ديال القدم غدهنوها كلها بهذا الفيكس، وغادي ترشوا عليها القرنفل او المسمار مطحون، يعني كميه لا باس بها ديال القرنفل، وغتلبسوا جوارب سخونه وغادي تنعسوا. غادي تحسوا بواحد الحراره، غتحسوا بواحد البروده، غتحسوا بحال شي حاجه كتمص لكم من القدمين، غادي ترتاحوا فعلا. ملي غديروها غتحسوا بواحد الراحه. فهاد الطريقه هذه ديال القرنفل، كدهنوا الفيكس وكترشوا القرنفل وكتلبسوا الجوارب، غديروها راه كتمتص البروده اللي كاينه في الجسم كامل، من القناد الراس حتى الصبع الكبير ديال القدمين، راه زوينه. المهم هاد الطريقه اللي قلت لكم الغزالات غديروها 3 ايام، يعني في الصباح على معده فارغه الراس ديال الملعقه ديال الحبه السوداء القرنفل والسمسم مع كاس ديال الحليب دافئ، بالليل كاس ديال الياغورت طبيعي مع سن او فص من الثوم احمر مبشور مع قطعه خيار مبشوره، غادي تاكلوها بالليل وانتم في الفراش. غدهنوا بزيت السمسم وانتم في الفراش، الصدر ديالكم، العنق ديالكم، هاد الاماكن كلها، وغادي ديروا نقطه ونقطه في كل انف من زيت السمسم. غادي تدهنوا القدمين ديالكم الاسفل، يعني المشطه ديال الرجل، هذه هي الرجل القدم، غادي تدهنوا كلها من التحت، وغادي ترشوا عليها القرنفل مطحون او المسمار، وغتلبسوا الجوارب. هذه هي الطريقه اللي غديروها في 3 ايام. قلت لكم الا بقى عندكم شي الم في المفاصل، او لا بقات عندكم شي بروده، او لا عندكم الظهر كيضركم، او لا عندكم الكحه الشديده، او لا عندكم البلغم، او لا عندكم انسداد في الانف، يعني اي حاجه اللي ضركم من هذا البرد غادي تشافوا باذن الله، وغترجعوا تردوا عليا الخبر وترحموني وترحموا لي والديا. دمتم في رعايه الله وحفظه، راكم ديما في القلب، احبكم في الله. الفيديو اخر ان شاء الله، كنموت عليكم.